قشطه يعني انا مش عاجبك بعد كل ده، ده انا ما ضحيت عشانك يا اخي، ده انا ما نمت على السرير عشان انت تنام على الارض، ده انا ما رحت العب في نوادي عشان انت تشتغل عند ميكانيكيه، ده فلوسك دي كلها انا اللي صارفها بايدي. بعد كل ده بتقول لها انا نسيت انا قلت لك ايه عشان انت ترد عليا ده كله؟ اصلا انا عمري ما انسى يا ابن وادي. ليه حسستني زي ما اكون دراع بلاي ستيشن زرار اكس معلق فيه؟ سعد ابو خريس ايه ده كده؟ ما تقولش اي كلام. انت متأثر من الحاجات دي بس ما تقولش. خلاص يا ابن وادي، شوف انت هتعمل ايه. انا بقول لك الصفحه